اليوم ابو الصناديح متوجه الى كورنيش البصرة. هذاك. ابو الصناديح اليوم يغامر. هذا يا هذا. متابعينك والعباس، ايش قد متابعينك؟ صوت سيارات وهذا البنية تفتر عليه بالسكوتر مالته. ما اتحمل بعد، خلينا ننزل. خطية، بس هذا الرجال والبلم ماله عطلان وشي يصلح بيه، هم مو عطلان ما يجي. لا نندعم، لا نندعم، لا نندعم. ما نندعم. تعود هسه. نقدر ننزل هنا؟ في ماي؟ ولك راح اطيح، راح اطيح، يما يما يما. الله يسلمك بعد روحي، فدوى روح. تروح لي. انا فاتح فيديو vlog، عيوني فدوى روح لك بعد روح انت. هسه صدق تيهت. جسر المحاكم وين صاير؟ هذا بالك. السلام عليكم شباب وبنات، اليوم ابو الصناديح متوجه الى كورنيش البصره. اي نعم، اول مرة اجي وحدي، وتعال خل نروح نستكشف الاجواء هناك. لا تنسوا تحطون اشتراك بالقناه، ويلا خلينا نبلش. اللهم صل على محمد وال محمد. راح نوصل، راح. هذاك يمكن هذاك، والله ما ادري، خلينا نكمل بالطريق. والله اول مرة اجي وحدي، يعني ابالي يم ال like، يعني حتى لو اضيع عادي مو مهم، المهم ال like والاشتراك بالقناه. اي والله هذاك الكورنيش صار قدامنا شباب. اليوم نغامر، ابو الصناديح اليوم يغامر، ما يقعد راحة ويسكت. شباب، اللي واصل هنا وما حاط like، شو الثاني؟ رحمة والديك، شو الثاني؟ هو هذا يمكن، هو هذا، وهذا الخاص النبي كورنيش البصره. والله لو اروح المدينتين العب هاي احسن. شوف الشفصات الزينة، على عبالي هذا كورنيش البصرة وبس باع على النهاية ايش قد بعد الكورنيش عليكم الله، شوف. والله يا اخوان ما ادري. صديق كبيس. لا والله هذا يا هذا يا هذا. شباب، لا يسأل عن دقة الصوت لو هاي، ترى شباب والعباس ما جيتي هاي صارت صدفة، يعني صدفة. هسه خلينا نعبر على الشارع، صرنا خلينا نعبر على الشارع. الله، اللهم صل على محمد وعلي محمد. يا الله صديق كبيس، حتى ماي ما بي. والله احنا عندنا كورنيش الديار يا كورنيش البصرة، يا هاي جبتوا لنا للبصرة خابصينا. صديق كبيس، والله خلينا ناخذ النفر هيك نشوف العالم، خلينا نقعد بهاي الكوخ ما شنو مسوي هنا. اللهم صل على محمد. كل شو اسمه مسلسين بيها. ننزل جوا، نكمل بالكبيس وننزل جوا. شباب، نكمل الكبس وننزل جوا. والله جوعان، ما لا متغدي كذب بس ما متريق. نطق الكبس وننزل جوا ماي العالم. شوفون. طبعا شباب، الاجواء صدق حلوة بس تخرب، ورب العالمين تخرب. صوت سيارات وهذا البنية تفتر عليه بالسكوتر مالته. الجو يخبل، ورب العالمين الجو يخبل، بس شوي الشمس قوية. هاي البنية راح اطلع القلب، كاظ السكوتر مالته مال شو اسمه هاي دراجة مالته وتفتر بيها. لك ما تعال شوفوها. هي هاي الدراجة مالتها، شوفوها. كبيس. لا اجي ناخذ لنا صورة. دزوا لي اياها على الانستا، حسابي على الانستغرام، دزوا لي اياها. يلا خلينا ننزل، خلينا ننزل. والله ما اتحمل بعد، خلينا ننزل يا علي، خلينا ننزل جوا شباب. والاجواء الخنفشاريه، خلينا ناخذ نفر هيك. هذا الكورنيش الخاص هنا، بس والله ماي صافي هنا. قاعد احنا الماي يمنا ليش تعبان؟ والله ما ندري، والله الماي يمهم صافي، بس بابا حتى تكرمون حتى الزبالة جوا واضحة. خبصوني انا، شو ندله بالكورنيش؟ قالوا تعالوا صورنا vlog، يلا ها جيت الكورنيش. كل شيء ماكو شيء حلو هنا. هذا يخلينا نركز. لان الطيور يجون صوب ذنيش، ذنيش الطيور جاي تشوفون ذنيش كون يجي صوب هنا. كان هنا مجمعات، شاف انا ابو الصناديح الفقر نزلن مشى. بس هذا نجي مكان ثاني، تعالوا شوفون. هو الكورنيش ايش بيه ما تقول لي؟ خطيع، بس هذا رجال والبلم ماله عطلان وش يصلح بيه. هم لو ما عطنا ما يجي. شنو هاي؟ اي شباب، ما شاء الله، كلش حلو الكورنيش، نيو مفول، بس والله انا ما شفت بيه حلا، يعني هو حاله حال الماي العادي، حاله حال اي شيء. يعني والله نقدر ننزل هنا لك يا ربي. والله خلينا ناخذ ماي ولك، راح اطيح، راح اطيح، يما يما يما، دخيلك ربي، دخيلك ربي. بس باع الماي، اويلي، ابو الصناديح كورنيش البصره، هذا حتى بالاحلام ما تصير. شافني انا اول مرة اجي، ورب العالمين اول مرة اجي، والله خبصتنا بالصناديح. اول مرة تجي، يعني اول مرة اجي انزل هنا أنا صراحه، يعني الرجال ما يكذب، والله ما كذب، جاي هنا مرتين ما ثلاثه، بس ما مصور. خلي اثبت الموبايل هنا، تعال خلينا نثبت على شيء ونصور، تعال خلي نثبته هنا. طبعا شباب، لا اقول لكم ولا تقولوا لي، الاجواء تخبر ورب تخبر، هاي الشفصات ولا تفكني انا، الاجواء تخبل ورب العالمين. باع الكورنيش، تعال خل لازم الموبايل، انا ليش ثبته؟ الاجواء تخبل، خل ثبت الموبايل هنا، تعال تعال. بس المو حلوة بالكورنيش يعني انه اليوم انا الحلوة مو بيها انا، يعني نعمة عيوني من الشمس، يا طرقاع الشمس قوية والكورنيش وسخ، بس بقى الزبالة بقى هاي، بس ما نحكي، احنا نقول الكورنيش حلو، يعني اول مرة بالعراق يصير كورنيش هيك جمال، عالم ذب زبايل، يعني سوى كورنيش ذبي ذبي شو اسمه هاي، وين هاي ذبيها ليش؟ هو كورنيش يعني مو غرفتكم، لو هاي السمك دابها. شلون الشباب؟ بعد كافي، هنا وصلنا لنهاية ال vlog. ها عيوني، الله يسلمك، بعد روحي، بدي اروح لك. رجال يسلم على المتابعين، رجال يسلم على المتابعين، يسلم عليكم وانتم، السلام عليكم. طبعا الاجواء تخبل هنا. خالد فاتحين بث. انت روح لي. انا فاتح فيديو vlog على اليوتيوب. اي. طلعني. بخدمتك. متابعينك والعباس، ايش متابعينك؟ تاج راسي. موفق الشباب. عيوني. مليون. فدوى اروح لك، بعد روح انت. دعاية بني. هاي بالي، شوفوهم شباب، بدي اروح لكم. والله الشباب طيبين. لا تنسون تحطون like واشتراك، اخوكم وخادمكم ابو الصناديح، وكتبوا لنا يا منطقة نروح لها او يا مكان نروح له. واليوم vlog نا كان بكورنيش البصره. وهسه لازم احنا وين نطلع؟ احنا جينا من هذا مو؟ لا قبل، والله ما ادري يا اخوان. هسه صدق تيهت. خلينا نسال النهار رجال. جسر المحاكم وين صاير؟ ما ادري والله، ما مال هنا. هو مال الاحواز عزيز. هذا الولد من الاهواز مو من هنا. خلينا نسال هذا الرجال. السلام عليكم عيوني. قواك الله. جسر المحاكم وين صاير؟ هذا قبالك. قبل؟ كذا قبل. انا اتذكر جيت افترت منه على الجسر، اعتقد من هذا. ايه، هذا كله قبل. ها يا الله. انا ذلك. والله والديك. معلق. اي هذا انا اي افتريت منه، انا صح افتريت من هذا المكان. الله، لا نندعم، لا ندعم، لا ندعم. ما ندعم. تعود هذا الشيء. عادي. ما كان بالك. هذا بس خلينا نفتر منه انا، حتى سايد ما بسيارات هذا. اي من احسن لك. انا اول مرة جيت منها عبالي هذا كورنيش البصره. شوفه، هذا كله قبل تقدر. ذاك. ذاك هو معلق. شفته شفته، مشكور يا طيب. يلا غير. عيوني، فدوى روح لك. بس الفيديو هذا شوف الظهر. اي هذا ندليته، ندلينا شباب. وانا والله عبالي هذا الكورنيش، شوف الوساخه اللي هنا. السلام عليكم شباب وبنات، والله اشكركم من كل اعماق قلبي لكل شخص كمل الفيديو للنهاية.